اليوم راح نقدم لكم وصفة صابلي بريستيج. هذه الوصفة اللي كنت دايما نستعملها باسكو هي وصفة اقتصادية ومليحة بزاف. باش نلبي لكم من هذه الوصفة نحتاج كيلو نص كاس تاع سكر كلاص، نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع كاوكاو مرحي ومحمص مليح، زوج حبات تاع البيض، 250 غرام تاع لا مايزينا، رشه ملح، لا فاني باش تنحي الرائحه تاع البيض، وعندنا 250 غرام تاع لا مارغرين، وعندنا نستعملو تانيك 450 تاع لا فارين. اذا حبيتو تضاعفوا الكميه ما عليكم غير تستعملوا 900 غرام تاع لا فارين، 4 حبات تاع البيض، و 500 غرام تاع لا مارغرين، وراح تخرج لكم نورمالمون 50 حبه، واحد 50 حبه. وبلا ما ننساو نص تاع الخميره الكيميائيه. واسطه الميزان راح نوزنو 250 غرام تاع لا مارغرين. لازم تكون لا مارغرين تاعنا رامولي، لازمش تكون صلبه، لازم نخلوها في حاله الغرفه حتى 250 غرام باسكو راح نديرو نصف الكميه. هكا باش ما نغلطوش لازم تكون الكميه تاعنا بدقه. في حدود اخطاء القياس. هذه هي الريسيبيون تاعنا 250 غرام تاع لا مارغرين رامولي، نضيفو لها نص كاس تاع الزيت، هنا راح نستعمل خلاط كهربائي، نص كاس تاع نضيفو لها نص كاس تاع السكر ناعم. قلت لكم اللي تحب تضاعف الكميه ما عليها غير تستعمل ضعف تاع هذا المقادير اللي نضيفهم دوكا. صافي تاع الملح، معلقه صغيره تاع لا فاني، بواسطه الخلاط الكهربائي راح نخلطوا المزيج تاعنا حتى تولي عندنا كريمه بيضاء، حتى نمتزج بزاف وتولي عندنا الكريمه تاعنا بيضاء. تما كنتوقف عن الخلط. هكا حتى تتحصلوا على كريمه بيضاء. كي نكمل الخف بواسطه الخلاط الكهربائي من بعد راح نحط نضيفو البيض حبه بحبه، حبه الاولى، الثانيه، نجيب الخلاط الكهربائي تاعنا راح نحطو نصف كميه تاع الكاوكاو اللي كنا حمصناه وقليناه مليح وحمصناه. كي نكملو نحطو زوج حبات تاع البيض، راح نضيفو نصف كاس تاع الكاوكاو مرحي ومحمص مليح، وتميكسيه بالباتر. كما راكم تشوفوا هنا نقدروا نستغناو على الخلاط الكهربائي على الباتر ونستعملوا طون سباتول، نخلطوا مليح هكا حتى يدخل الكاوكاو هذاك يعطينا النكهه تاعو
يدخل داخل العجينه كيما راكم تشوفوا. فوالا نديرو 250 غرام تاع المايزينا. شفتوا الخليط تاعنا ياك تحسن هنا عليك شغل كريمه بيضاء. تماك نديرو لها تاع مايزينا، نديرو 250 غرام بواسطه بواسطه الميزان. النتيجه تاعنا تكون مضبوطه بمقادير مضبوطه. 150 غرام 250 غرام تاع لا مايزينا نشا ذره. ونحطوها في الخليط تاعنا هكا باش نتحصلوا على الخليط تاعنا يكونوا خفاف وهشاش. سباتول راح نخلطوا الخليط تاعنا. نحطوا لا مايزينا راح نخلطوها بواسطه سباتول هكذا حتى نتحصلوا على هذا الخليط. نخلطوا حتى نتحصلوا على هذا الخليط. في الفارينه نضيفوا 450 غرام 450 تاع لا فارين. 100 غرام باسكو الميزان تاعي يرفد غير 200 غرام. دونك نحاول كيفاش نتحصل نكيف باش نتحصل على 200 غرام. هذه هي 200 غرام. راح نعطي لكم مقادير مضبوطه. نزيدو 200 غرام باش تولينا 400. نضيفولها شويه هكذا. تاع لا فارين هنا كميه كبيره راح تخرج شكون 50 حبه تاع لي صابلي بريستيج. ونشوفوا ابخي كيفاش راح نديروا لا ديكوراسيون تاعها. هو طبق بزاف 450 راني كيل درت 200 غرام 200 غرام باسكو ما عنديش لي كيل لي تاع 400 غرام. سي بور سا راني نسي كيفاش نتحصل على 450 غرام هكذا. بعد كي نستعمل يديا باش نخلط. عذروني فقط نسيت ما ضفتش عليها نص ملعقه تاع لانيفيون شيميك. بون راح نديرو نص كميه تاع لانيفيون شيميك. نص الكميه معناتها مغرفه صغيره تاع لانيفيون. هذا الكيس الكيميائي راح يرفد لنا 10 غرام تاع لانيفيون. دونك نعمرو نسيو نعمرو لانيفيون هكذا. نص ملعقه تاع لانيفيون شيميك نحطوها. عذروني فقط. ونبداو نخلطو هكذا حتى نتحصلوا على عجينه طريه. بون هكذا كيما راكم تشوفوا بواسطه الاصابع برك تاعي حتى ندخلوا العجينه حتى نتحصلوا على العجينه طريه هكذا كيما راكم تشوفوا. برك بالاصابع تاعكم راح ترفدوها. العجينه هذه راح تكون طريه بزاف. شوفوا كي نكملوا راح نغطوها بابي فيلم. نغطوها ونخلوها ترتاح شويه حتى تكملي شغلك وكلشي. تقدري تعاودي تولي ليها هكا باش تطلق الزيت تاعها. تاعكم يعني ما راحش تخلوها ترتاح بزاف. واحد ربع خلوها ترتاح واحد ربع ساعه 20 دقيقه. ما بغيتي انت تكوني تكملي كامل الشغل تاعك راح تعاودي تولي لهنايا تعاودي تخدمي. باينه ليكم بعد مرور 15 دقيقه اللي حطينا فيها العجينه تاعنا ترتاح وتطلق الزيت تاعها. ناخذوا كميه صغيره تاع العجينه ونحطوها بواسطه كيس بلاستيكي. كيس بلاستيكي يكون في عندكم في الدار نظيفوه حطوه هنايا في الكيس بلاستيكي اللي يكون عندكم. انا بالنسبه بالمناسبه هذا كيس بلاستيكي عباره عن تاع الخبز. حطيته فتحته نفتح فيه العجينه هكا باش ما نخسروش بزاف ونديرو بزاف لا فارين باش ما نديروش كاسكاج تاع لا فارين. بون نفتحوا العجينه تاعنا هكذا.
تحلوها هكذا بشي سهل عليكم وينحي لكم العناء باش تحطوا لا فارين بزاف وتغاسبيو بزاف. نحبوها. ابخي راح نجيب الطابع. راكم تشوفوا السمك تاعها تاع 3 ملم الى 2 ملم. فتحت العجينه بسمك 500 ملم. راح نختار طابع. وبالمناسبه حنا عندنا طوابع ما شاء الله تلقاوهم في الاسواق بكاغي ولا شكل هذا ولا كير. وانا نختار مدور شكل مدور هكذا ونطبع. ندير من الجهه هذه ما نديرش من الجهه هذه. نطبعهم بيان هكذا. راح يكون لكم فاسيل باش تنحوهم. غير فاسيل باش تنحوهم معايا. ونحطوهم في الصينيه تاع الفرن تاعنا. ونروحو بالمناسبه نروحو نشعلو الفرن تاعنا 180 درجه. الفرن تاعنا نشعلوه ونحطوه على 180 درجه هكا. ونحطوه هنا كي كملنا. رانا طبعناهم كامل. راح ندخلوها الفرن على 180 درجه لمده 10 دقائق 12 دقيقه ماكسيموم 15 مينوت. ونحوها من البلاطو. هاكي تاخذ اللون الذهبي فقط تحمر وتلقاوها طابت. راح تنحوها من الفرن هكذا. رانا شعلناه من قبل على 180 درجه الفرن تاعنا. راكم تشوفوا هذا وين خرجناها من الفرن. راح تكسب هذا اللون الذهبي كيما راكم تشوفوا في الصوره هكذا. هنا نحوها. راح نستعملوا معجون مع حلوه الترك. نخلطوه مليح حتى نتحصلوا على خليط يكون كيما هذا. الذوق تاعو ما شاء الله يجيكم بني بهذه الدرجه. كي تخلطوه مليح راح يخرج لكم كيما هكذا. نبدا نلصق الكاطو تاعي. ندير 2 هكذا. الكاطو تاعنا راح يجي هش بزاف ويجي يتفتت بالخف. دونك نحطوه كيما هكذا كيما راكم تشوفوا في الصوره. ما تضغطوش عليه بزاف جوست هكا. ديروا كميه صغيره وتلصقوه. هذا ما كان. كي نكملوا نحطوهم نلصقوهم كامل بالخليط تاعنا اللي كان متكون من الكونفيتور مع الكونفيتور مع حلوه الترك. تحصلوا على زوج كيما هكا. راح نجيبوا كونفيتور نورمال نرمدوه هكا نديروا له هكذا. ونجيبوا كاوكاو محرحي ومحمص ومطحون بيان هكذا. ونديروا له هكذا. نديروا له كامل هكذا. نملوه كامل كيما راكم تشوفوا. فوالا هكذا. شوفوا الحبه كيفاش تجي. يعني كاطو هايل. ستان كاطو ساك ما فيهش بزاف اللوازم ومكونات ونقدروا نتحصلوا عليه. والمكونات تاعو بسيطه وسهله وموجوده في كل بيت. هذا الفيديو مشترك مع اليوتيوبرز اللي تحبوها. الاخت ديالي اللي هي إكرام تيفي هي تقدم وصفات العنايه بالبشره ونصائح جد مهمه و تري امبورطون. عليكم برك ديروا لها ابوني ودعموها باسكو راهي جديده في الميدان. فوالا كما راكم تشوفوا اعزائي المشاهدين. فوالا هكذا راح نتحصلوا عليه. نهار كي نكملوا نديروا الكونفيتور في لي زيكستريميتي مع الكاوكاو اللي كنا حمصناه ورحيناه مليح. ومن بعد كي نكملوا هاد الديكوراسيون راح نديروا دي بتي تري بالشوكولا بواسطه هذا. نديروا بها شوكولا بلون شوكولا نوار ونديروا لا ديكوراسيون تاعها. دو بريفيرونس نستعملوا لي فيكاجا بلون وفيكاجا نوار. ونديروهم في البامارين. ما لازمش تقيسوهم الماء باسكو كان يتقيسوا الماء يولوا معجنين وما يخرجناش الشكل اللي لازمش يقيسهم كامل الماء. ديروها في البامارين. دوك نوريكم كيفاش. ونجيبو كسونه كيما هكذا نحطو فيها الماء. كسونه تكون صغيره شويه عليها نحطوها فوقها
ونحطوا له فيكاجون تاعنا ونخلوه يذوب في عقله بالعقل برك. ما لازمش تقيسوا حتى قطره تاع الماء باسكو الا قاستو راح يخرج لنا معجن. شوفوا ونذوبوا الشوكولا تاعنا. راكم شوفوا واش راه يذوب. نذوبوها بيان. تستعملوا هذا باسكو يخرج لكم رخيص 22000 تخرج لكم لا كونتيتي كبيره وهذا مكان. شدوا حبه كيما هذه كيما كنا درناها. شدوا الشوكولا فوندو كيما درنا. ماشي كيفاش تكون فوندو لازم تكون كيما هكذا ونحطوها في لي بوشادو. اللي عندها لي بوشادو تستعملها ولا نستعملو كيما هادويا باسكو هذا تري براتيك ونستعملوه بزاف ويكون تقدروا تستعملوا به باسكو ساهل. نشدوا حبه كيما هادو ونبداو التزيين تاعها تزيين عشوائي وكل وحده كيفاش نديرو هكذا. نولو هكذا خطوط رقاق. هذا هو الطبق الاخير وشكل اخير. عجبني بزاف هذا الجاتو وجاء بنين بزاف. واذا عجبكم اشتركوا بقناتي وجربوا هذا الوصفه وكتبوا لي كومونتير.